اختي العزيزه، دروك خاصك تفهمينا، احنا ماناش عارفين الا انتيا مسلمه، الا انتيا chrétienne، الا انتيا juif، الا انتيا athée. دوك الا انتيا مسلمه يجب ان تمتثلين قال الله وقال الرسول باش ما تنغبنيش في الحياه تاعك. راني جاي نهضر معاكم خواتاتي بقلب صاف، خوكم ولا بوكم ولا انسان يبغي لكم الخير كما يحبه لبناته ولا اخواته. الراجل اختي من يبغي يتزوج بيك يجيك من الباب الواسع. السلام عليكم اختي، راني باغي نتزوج، راني نحوس على مرا، وري لي داركم. يجي يخطبك، يدير رؤيه شرعيه ويهضر معاك هضره carrée، ما يتمعشقش معاك، ما يداسركش. المداسرة والتمعشيق والحب و l'amour وحبيبي ونبغيه مور الزواج فيما يرضي الله. بصح دوك نتيا كراعك 36، نعرفوك، انا نعرفوك بلي كراعك 36. تمشيتي مع السيد طلقك كراعك 43 et demi، راكي تلبسي كبير عليا كاع نهار وانتي تسوسقي في الزنق، على بها سواد لك سعدك. ها وين غادي تفطني يا بنيتي؟ الشيرات راهم يرسلوا لي ياسين وهذاك اللي كنت معاه بلع عليا تليفون وما راش يرفد لي تليفون، وانت واش رايك؟ ما هي الطريقه؟ واش من طريقه اختي؟ قلت لها راكي في الحرام خواتاتي، راكم في الحرام، والحرام ما يخرجش. وما بني على باطل فهو باطل، وما بني على حق فهو حق. والعقليه تاع الراجل غادي نقولها لك في هاد la vidéo باش ما تنحشالكش، باش ما تنغريش، ما تحسبيش مين غادي تضحي بشرفك وتضحي باهلك وتضحي باصلك وتضحي بفصلك، وما تحشميش من الله. غادي تتزوجي soi-disant. الرجال كاع الرجال مني انا وروح نبغي نتزوج، نروح عند وحده نقول لها اختي وين راهي داركم نروح نتزوج، ونهضر معاها بكل احترام. بصح مين انا نبغي نزعق وما يكونش فيا خوف الله وما عنديش باش نفرغ الشهوه تاعي ان نلقى la victime ايا ونحشيها لها. العلاقه اللي ما تكونش في اطار امك واختك وزوجتك وبنتك وخالتك وعمتك وبنت اختك وبنت خوك حرام اختي متهالي. وربي ما راش باغي يحرمك من الحب والحنان، ربي ما راش باغي عليك تنضري، خاطر راه عارف علاش ربي حرم هاد العلاقات، ما راش باغي قلبك يتحطم، وعلى باله باللي كاين مرضى القلوب، هي قلبك يمصك كي ال vampire، يضيع لك شبابك وشرفك وصحتك العقليه والنفسيه والماليه وكاع، ومن بعد يقيسك، من بعد يقيسك. وكاع الرجال اللي تعرفيهم، الملتزم، المدين، الطبيب، المهندس، ال soudeur، كاع الاصناف تاع الرجال، اللي ياكل الصاروخ، اللي يسطل، اللي يشرب، اللي يروح كباريات، اللي دخل الحبس، اللي عاصي والديه، الخاين، كاع يقول لك باغي نتزوج مع امراه مؤمنه دايره حجاب شرعي، تكون ام صالحه لولادي، تحترمني، تحترم والديا، وتكون لي عون في الدنيا والاخره. وهو تقول له بصح انت عندك مدامتك، يقول لك لا هذيك غير هذيك تاع الزينه، تاع الشهوات، تاع تفوات الوقت. انا المراه اللي نديها ندي مراه شريفه عفيفه، وانتيا درتي معاها الحرام حبا فيه، زعما باش تقول تبيني له شحال انت تبغيه. شتي القيمه نتاعك؟ راكي محروقه في القهاوي، راكي مجرجره. رانا ملي كنت صغير وانا نريح في القهاوي، يا درا la taille، يا درا التصاوير، يا درا les vidéos، كنت سهر معاها في البلاصه الفلانيه. نقسم لك بالرب المعبود اختي العزيزه، علاش راكي دايره في روحك كيما هكا؟ لا تجعلين الله اهون الناظرين اليك. وهذا حبيبي ونبغيه، خلاط ونبغيه، دعوة شر ونبغيه، اللي راكي تباتي تتمعشقي معاه في التليفون، من راه يصلي الفجر تقولي له هيا bébé، خطوه ان شاء الله bébé، ايوا ربي ما تصليش لربي. يعني في قلبك يعظم حبه على الله، الله يعاقبك به. كيفاش انت تتركين عبادة الله رب السماوات والارض وتهضري مع العتروس الخانز اللي راكي معاه، هو ماشي même pas راجل. مازال راني ما وجدتش روحي، وراكي تعرفي la situation و deux pièces cuisine وين ندير كان ليل عادي. دي واحد راجل قال لك من ترضون دينه فزوجوه. حمال، soudeur، نجار، معلم، مهندس، طبيب، المهم يجيب القفة ومهم يخاف من الله. واحد السيد راحوا عنده ثلاثة تاع الخطابة في بنته، راح عنده الإمام والقاضي وواحد ما عنده والو في رحبة. راني باغي ندي بنتك، الاخر قال لها انا باغي ندي بنتك، الاخر قال لها ندي بنتك. بحرت له، راه عندي واحد الحاكم قال له بحرت لي نمدها للعالم، القاضي يقول لك فضلها عليا، نمدها للقاضي يقول لك تبع اصحاب الدراهم، قال له مدها لاتقاهم اللي خاف ربي فيهم، فاذا كرهها لم يظلمها، فاذا كرهها لم يظلمها. الإسلام هو اللي أعز المرأة. الرسول عليه الصلاة والسلام كان يوصي على المرأة، قال لك لا يكرموهن إلا كريم. والزواج ربي داره ميثاق غليظ عند الله عز وجل. ربي دار الراجل ما يحقركش، المؤمن ماشي الرخيص. لذلك أختي العزيزة، هذا اللي راه معاك والله لا راه يزعق عليك، وكاع les histoires، كاع تمعشيق، كاع حبيبي ونبغيه اللي راكي ديروهم معاه في الليل، راه يجي يهرس لنا راسهم، يهرس لنا راسنا ب les histoires تاوعك في القهاوي. راكي محروقة كاع نهار وانتي تسوسقي في الزنق، كراعك راه كبيرة، راه مشلفط كراعك، ما ترحميش روحك، ما تعزيش روحك. ربي راه كاتب لك رزقك في السماء، في السماء رزقكم وما توعدون. ربي كاتب لك وين تزيدي وين تموتي ومع من تتزوجي وشحال غادي تاكلي كاران، شحال غادي تشربي jus. هنا علي الشيطان ماكي قارعي ماكي ترياتي. من يتقي الله يجعل الله له مخرجا. صبري حتى ربي يرزقك بود الحلال ماكي، راكي كاشفة روحك وكاشفه بوك. انا علي الشيطان اختي العزيزة. ولا جيب اللي قالك تحدي حدي دوك انتي chrétienne ولا مسلمة. حنا المسلمين ما نديروش هاد الصوالح اختي العزيزة، هادو علاقات حرام صاي حبيبي حرام. بغاك واحد خويا روح خطبني وروح عندي للدار نديرو رؤية شرعية وكل سيمانه روح عندي ونهضروا هضره carrée، انت شا تبغيش ما تبغيش وما لا شروطك. هذيك تاع الجورجير هادي c'est démodé اختي، c'est démodé، راهم غير يزعقوا عليك وراكي غير تحرقي في قلبك باطل. وهذا الفراغ العاطفي اللي راه عندك داخله فيه la société، parce que الوالدين ما راهمش يعاملوا بناتهم كما كان الرسول عليه الصلاة والسلام يعامل امنا فاطمة. بوك ماشي قريب ليك، ما عطاكش الحنان، ما دايركش صديقته، انت عندك داك الفراغ العاطفي. والمراة فيزيولوجيا في الطبيعة نتاعها تميل للراجل، هي مسكينه عندها داك الفراغ العاطفي، طيح في ديب يمصك كي ال vampire. على الشيطان اختي، وكونك صالحه باش ربي يدبر عليك.